السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على الهجرة إلى أمريكا ولديهم تساؤل عن الولايات أو عن كيفية اختيار الولاية المناسبة لهم بالطبع عند دخولهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا أردنا أن نرشح الولايات الأفضل والأحسن والمناسبة للمهاجرين الجدد، فلازم أن يضع المهاجر في الحسبان بأنه الاختلاف موجود ما بين الولايات الخمسين بأمريكا، سواء الولايات التي سوف نجدها شمالا والتي هي جنوبا والتي هي غربا والتي هي شرقا، وكذلك الولايات المتواجدة في وسط خريطة الولايات المتحدة الأمريكية. وهذا الاختلاف يشمل أولا الاقتصاد، كذلك فرص الأعمال، سعر الإيجار أو السكن، وأكل وشرب، وكذلك خدمات تتعلق بالاتصالات إلى غير ذلك من مستلزمات العيش اليومية التي لا يمكن للمهاجر أن يعيش من دونها. وكذلك الاختلاف المتعلق بالمناخ الذي يفرق ما بين ولاية وولاية. إذن في هذه الحالة يجب النظر بعين الاعتبار إلى الاختلاف الموجود ما بين الولايات الخمسين، ويجب على المهاجرين أن يعرف الولاية المناسبة له قبل الهجرة إلى أمريكا، لأنه الاختيار المناسب لكم كمهاجرين جدد له خدمة مهمة سوف تخدم مسار هجرتكم إلى الولايات المتحدة 100% عند وصولك وعيشك بالولاية التي اخترتها كولاية مناسبة لكم من كل جوانبها، سواء من خدمات وفرص عمل، سكن، مناخ، مساعدات إلى غير ذلك. وللتأكيد يجب على كل مهاجر قبل هجرته إلى أمريكا أن ينظر إلى وضعه الاجتماعي، هل هو منفرد أم متزوج لديه أبناء أو أطفال. هذا كذلك يصب في الظروف المعيشية التي ممكن أننا نجدها في الولاية المناسبة لنا على حسب ظروفنا الاجتماعية، لأنه ممكن أنه بعض الولايات تناسب مثلا العازب، وممكن بعض الولايات الأخرى تناسب العائلة أو الأسرة، أي الشخص الذي هو متزوج ولديه مثلا أطفال أو أبناء. أتمنى أن تكون هذه نقطة واضحة. وهذه النقطة التي أكدنا عليها كظروف اجتماعية تتعلق بكل مهاجر لازم أن ينظر إليها بعين الاعتبار. هذا كذلك مهم، ويجب أن لا يغفل عليه المهاجرين إلى أمريكا، بحكم أن هناك ولايات المعيشة بها باهظة الثمن في كل شيء، سواء في أسعار السكن، مستلزمات العيش اليومية إلى غير ذلك. وهناك ولايات المعيشة بها متوسطة العيش، بالتالي نجد أن المعيشة بها تناسب العيش المتوسط، والذي ممكن أن يناسب بعض المهاجرين منكم. وهناك ولايات سوف نجد المعيشة بها أقل من المتوسطة، ممكن أنها تناسب المهاجرين الذين يبحثون على معيشة رخيصة من كل جوانبها، سواء في استئجار سكن وكذلك مستلزمات العيش اليومية التي لا يمكن للمهاجر أن لا يعيش من دونها. ننتقل كذلك إلى المناخ، لازم أن تنظروا له بعين الاعتبار. هناك ولايات قد تناسب البعض منكم وقد لا تناسب البعض منكم الآخر. هناك ولايات سوف نجد مناخها أي الجو بارد، وبالطبع ممكن أنه لا يناسب بعض المهاجر منكم. وهناك ولايات سوف نجد الجو أو المناخ بها معتدل، وهناك ولايات سوف نجد بأن الجو بها ساخن أو حار. فهذا كذلك لازم أخذه بعين الاعتبار، ويجب اختيار الولاية المناسبة لكم من حيث المناخ. هل ممكن نتأقلم مع الجو البارد؟ هل ممكن نتأقلم مع الجو الساخن؟ هل ممكن أننا نتأقلم مع الجو المعتدل؟ إذن كل ولاية باسمها ممكن أننا
سوف نجد فيها مناخ في شكل. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، ولازم على المهاجر أن ينظر لهذا بعين الاعتبار قبل هجرته إلى الولايات المتحدة. وللتأكيد لازم أن تضعوا في الحسبان بأنه السلبيات والإيجابيات ونقطة القوة والضعف في كل ولاية هي موجودة، ولكن الاختيار المناسب يظل للمهاجر، وبالطبع يظل هو سيد الموقف قبل الهجرة إلى أمريكا. ويجب أن تختاروا الولاية المناسبة لكم على كل الأصعدة لكي تستقروا بأريحية عند وصولكم إلى أمريكا بدون النظر إلى الانتقال إلى ولاية أخرى، لأنه الانتقال من ولاية إلى ولاية أخرى يكلفكم الكثير من المال في حالة أردتم السفر إلى ولاية أبعد من الولاية التي اخترتموها في الوهلة الأولى. وبالطبع سوف تجد مشكلا في إعادة النظر وفي تنظيم الإقامة من جديد. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. وبالطبع قانون الهجرة الأمريكي يخول لكم الانتقال من ولاية إلى ولاية أخرى، ولكن ضعوا في الحسبان بأن الانتقال أو السفر من ولاية إلى ولاية أخرى سوف يكلفكم مالا، سوف يكلفكم أشياء وأشياء أنتم في غنى عليها. لهذا ننصح بالاختيار المناسب قبل الهجرة إلى أمريكا. للتأكيد في حالة مثلا أقمتم بالولاية التي اخترتموها في الوهلة الأولى وأقمتم بها 3 أشهر أو 4 أشهر إلى أن تحصلتم على الجرين كارد والسوشيال، ثم وجدتم بأن هذه الولاية لا تناسبكم، فلازم بالطبع أن تبدأوا في إعادة النظر والرؤية من جديد في الولاية التي سوف تنتقلوا لها لأجل الإقامة بها والاستفادة من المعيشة بها على كل الأصعدة. إذن هنا ننصح دائما قبل أن تقعوا في فكرة أنه ممكن الانتقال إلى ولاية مناسبة عند دخولكم إلى الولايات المتحدة، هذا اشتغلوا عليه قبل الهجرة إلى أمريكا. وبالطبع الاختيار الأول للولاية المناسبة لكم في أول وهلة سوف لن تحتاجوا من بعد الانتقال إلى ولاية أخرى عند وصولكم إلى أمريكا بالطبع، وعند إقامتكم بالولاية التي اخترتموها في الوهلة الأولى، لأنكم بالطبع فكرتم قبل الهجرة إلى أمريكا. ونقطة مهمة سوف أوضحها لكم: في حالة أنكم أقمتم مدة طويلة في الولاية التي اخترتموها في أول وهلة وناسبتكم في المعيشة، وأردتم أن تغيروا مثلا إلى ولاية أحسن من الولاية التي أقمتم فيها مثلا مدة، فممكن هذا بالطبع تريدون تغيير المعيشة من الحسن إلى الأحسن، وبالطبع تنظرون إلى الولاية التي ممكن أننا سوف نجد استئجار سكن بها باهظ ومستلزمات باهظة إلى غير ذلك، فهذا يظل لكم. ولكن الوهلة الأولى عند الدخول والهجرة إلى أمريكا هي المهمة في مسار إقامتكم بشكل مريح، بدون أن تفكروا أنه لازم أن أغير الولاية عند الهجرة في أول وهلة، لأنه كما وضحنا لكم الانتقال من ولاية إلى ولاية أخرى قد يكلفكم أشياء مهمة، من ضمنها الأموال التي أنتم بالطبع في احتياج لها في الوهلة الأولى عند وصولكم إلى الولايات المتحدة. لهذا الحذر قبل الهجرة إلى أمريكا. نضع النقاط على الحروف، نرسم خريطة طريق، والبحث عبر الانترنت على كل ولاية باسمها، نأخذ بعين الاعتبار كل الجوانب التي وضحناها لكم كنقاط قوة وكنقاط ضعف الولاية، وكذلك ننظر إلى المناخ، هل يناسب، هل المعيشة غالية أم ليست بالغالية، هل استئجار السكن باهظ أو رخيص، فرص العمل هل هي متوفرة في الولاية. هذه الأشياء لازم النظر إليها بعين الاعتبار، واللائحة الطويلة والاختيارات هي تخص كل مهاجر منكم، وبالطبع سوف تتعايشون مع العيش بالولايات المتحدة، وكذلك الولاية التي أنتم اخترتموها كولاية مناسبة لكم هل هي الأفضل
هل هي يعني ممكن أنها لا تناسبكم على حسب ظروفكم الاجتماعية إلى غير ذلك. إذن للنصيحة وكذلك هذه كنصائح للمهاجرين الجدد: ما عليكم إلا التفكير والبحث قبل الهجرة إلى الولايات المتحدة في الولاية المناسبة لكم على حسب ظروفكم الاجتماعية، نؤكد عليها ونسطر عليها. وسوف تجد بأنه عند بحثكم أنه لن تخسروا شيئا قبل الهجرة إلى أمريكا، لأنه عندما سوف تبحثون وتشتغلوا على اختيار الولاية المناسبة لكم بالطبع سوف يتضح لكم كل صغيرة وكبيرة عن كل ولاية تريدون الرحيل لها. واعلموا بأنه الولاية يعني تنقسم إلى مدن، وكل مدينة تختلف عن مدينة من حيث فرص العمل إلى غير ذلك من الأشياء التي تخدم المهاجر كمعيشة مناسبة له في كل الظروف والأحوال. واعلم بأنه الولايات 50 جميعها فيها الاختلاف، ورغم الاختلاف فممكن للمهاجر أن يفرض نفسه ويشتغل على مستقبله، شرط أن نجد المهاجر أنه يعلم بأن الاقتصاد والمعيشة تختلف ما بين الولايات 50. وإن شاء الله سوف أقوم يعني بتنزيل برامج نقسمها إلى حلقات نوضح نقاط قوة وضعف كل ولاية بالولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك سوف نوضح جميع التساؤلات التي تطرح على كل ولاية باسمها من بين الولايات 50. وكذلك أتمنى أن تكونوا في الموعد، ولأن هذه البرامج سوف تخدم كل من هو مقبل على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وبالتوفيق لكم جميعا. إذن للخلاصة وضحنا لكم نقاط مهمة عن كيفية اختيار الولاية المناسبة لكم، وإن شاء الله خير. وضحنا لكم بأنه سوف أقوم بتنزيل برامج مستقبلا، حلقات تلو حلقة، لكي تستفيدوا أكثر وأكثر عن الولاية المناسبة للعيش لكم. وإن شاء الله خير. نتمنى لكم التوفيق، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله.